هاد العالم اللي عايشين فيه ولا داير بحال شي سبيطار الحماق، حروب نايضه في كل بلاصة، اخبار سيئه في كل وسائل الاعلام، كيبيعوا لك الخوف كل نهار، والغضب ولا ترند، والفوضى ولات عادية. وفي وسط هاد الضجيج كامل الانسان كينسى راسو والسعادة ديالو. خاصك تعرف ان السعادة ديالك ما عمرها كانت مرتبطة بالعالم. الا بقيتي كتسنى السلام يجي من برا راك غادي تبقى تسنى حياتك كاملة، حيت هاد العالم ما عمرو كان هادئ وفي سلام، وما عمرو غادي يكون. غير نوض جمع الوقفة بلا ما تبقى تسنى، وما تبقاش تسول اش وقع على برا. السؤال الحقيقي هو اش واقع ليك انت من الداخل. خاصك تعرف انك ما جيتيش لهاد الدنيا باش تعجب المجتمع، وما تزاديتيش باش تكون مطيع للمصفوفه، تزاديتي باش.